هي رسالة اهديها الى كل الاباء. يا الله. فاقول بها: واقف بظهري جبل ناطح سحاب، الله. وقبل حافظنا وسط ظهره بزر. حلو. علمانا كمشهن اطراف الحديث، وعلمانا توضى ويطرة الفجر. الله. وعلمان الضحكة عيبة بنص مضيف، وألف كلمة تعادل بنظرة خزر. الله عليك. وعلمان الدنيا سهلة، الدنيا سهلة وصعبة حيل، بحر دنيانا البحر مد وجزر. وعلماني خدمة الزار الحسين. الله. بويا كن مظلوم دوما تنتصر، بويا من تختار نثية وبالتصول، لا تباوعها فقط حلوة خصر، لا تباوعها جمال وحلوة حيل، بويا خل عينك تصد على الستر، بويا خل عينك تصد على الستر، ابوي كشخة جيلهم لو طب مضيف. الله. ابوي كشخة جيلهم لو طب مضيف. طب تشوف مضيف. كل عقال لو طب يستدر، رتبة اخلاقه، رتبة اخلاقه، رتبة اخلاقه تسولف بيها ناس، رتبة اخلاقه نجوم وكم نسر. الله عليك. قلب امي واحدة متربع ابوي، بقلب امي واحدة متربع ابوي، وشوفه بالديوان متربع صدر. الله، عيدها. عقال عيدها. لبسن. عيدها. عقال لبسن. ابوي كشخة جيلهم لو طب مضيف. حلو. تشوف كل عقال لو طب يستدر، رتبة اخلاقه تسولف بيها ناس. الله. رتبة اخلاقه نجوم وكم نسر، قلب امي واحدة متربع ابوي، الله. وشوفه بالديوان متربع صدر. الله عليك. عقال حلو. لبسهن، عقال لبسهن ثقل كل ما تبوي، عقال لبسهن ثقل كل ما تبوي، كلمة تطلع حلوة طرزها شذر. وعلماني المستحى وقطرة حياء، وما تطيح القطرة، ما تطيح القطرة حتى لو تنبتر. وعلمان الرزق بالدنيا حلال، وعلمان الرزق بالدنيا حلال، وشلون تشلع لقمة من عين الظهر. وعلمان الجار وحقوق الجوار، وعلمان الجار وحقوق الجوار، ولا تطول وقفتك ساعة عصر. الله عليك. ابوي مرجع مدرسة واكثر ابوي. الله. ابوي ظلمة الدنيا وانت لها بدر، حيل قصرت برثائك يا ضواي. الله. حيل قصرت بمديحك يا ضواي، وانا من تقصيري كلش اعتذر. الله. وانا من الله. تقصيري كلش الله. اعتذر. صح لسانك، صح الله يخليك. لسانك، صح لسانك. حقيقة احنا تحياتنا لكل ابائنا اللي تعبوا على تنشئتنا وتربيتنا. يا ربي مهما اليوم مهما.